السلام عليكم، معكم حمزة من نازولات. اليوم غادي نطاكو واحد ال challenge تاع ICTF 2016. ال challenge سموه Blue Monday. عطاونا fichier سموه Blue Monday، ونشوفو ال fichier زعما كي داير. بهاد ال commande نلقاوه بلي le type c'est un type تاع MIDI، MIDI. دركا الحاجة الأولى اللي درتها زعما حوست زعما qu'est-ce que ça veut dire هادي MIDI. لقيتها بلي شغل on utilise زعما في les كسموه les instruments، في les وتانيك في صوالح تاع الموسيقى وكاع. Donc حوست على library باش نحلو هاد ال fichier MIDI ونقراوه. لقيت هذا Python MIDI. كي تشوفو هنا la page يقول لك كيف تانستاليه. راني انستاليته و غادي نخدمو بال PyCharm باش نستخرجو ال flag من هذا ال challenge هذا. Donc راني صنعت fichier extractor.py وراني حليته في ال PyCharm ياك. الحاجة الأولى اللي غادي نديروها bien sûr امبورتو كسموه library MIDI، وغادي ندير نسحقو ال module هذا sys. علاه غادي شغل غادي نصنعو utilité، نشوفو زعما ال argument تاع ال command line الا فيه العدد تاع les arguments الى اثنين. الا مشي اثنين غادي نقولو له بلي شغل c'est une erreur. Donc نقولو usage، نستعملو تانيك كيما هكذا ياك، format zéro zéro. غادي هنا يكون فيه ال file name تاع السكريبت تاعنا، وغادي نقولو هنا sys exit نخرجو من السكريبت. وهنا غادي les arguments يكونو deux نجمو نستخرجو ال flag. نشوفو واش تعطينا هاد السكريبت هذا. ها voilà، قالك usage comment l'utiliser. وغادي نكون نرجعو هنايا ونديرو chmod plus x. Voilà، يقول لك كيف تستعمل هذا السكريبت هذا. كون نعطوه زعما par exemple Blue Monday كيما هكا، غادي يروح go on. المشكلة في ال PyCharm هذا لازم نكونفيغوروه باش نعطوه زعما بارامتر ساهل. نروحو هنا edit configurations ونزيدو له Blue Monday كيما هكذا Monday. OK، نعاودو نسيو. Voilà، pas d'erreur. Donc الحاجة الأولى اللي نديروها زعما نستخرجو l'argument الزاوج. هداك l'argument الزاوج غادي نسموه MIDI file ياك، MIDI file ندير نزيدو له underscore. Print MIDI file كيما هكذا. نسيت ال g. سمحولي le 1. Voilà، c'est bien comme ça. Donc دروكا نشوفو ال documentation كيف في ال documentation مليح parce que عندهم des exemples. كي نشوفو l'exemple الاول تلقى بلي يصنعو pattern، يبداو بال pattern. Donc يبداو بال pattern هادي زعما باش يصنعو شغل fichier. ونشوفو l'exemple numéro 2 يوريلك كيفاه. كيفاه تقرا un fichier. Donc غادي نستعملو هذا ال fichier، هذا الكود هذا، نصنعو variable اسمه pattern midi read midi file، voilà، midi file نعطو هذا و نامبريمو هذا ال pattern هذا، نامبريموه، شوفو واش تعطينا. Voilà، عطاتنا quelques informations. Donc pattern، كل pattern فيه track. Donc حنا عندنا track واحد، كيما راكم تشوفوا عندنا track واحد. Donc نجمو هنا نديرو كيما هكا track égal pattern zéro، زعما le premier track كيما ياك. وفي كل track كاين كي شغل des notes كيما هكا، des notes. وراكم تشوفوا هنا ال data، هنايا data 100، هادي ça veut dire، je pense بلي ça veut dire on، زعما on، و zéro je pense بلي off هكا. Donc حنا غادي نقراو هذا ال data هذا زعما sûrement يكون ASCII ونكونفيرتوه لل flag، نكونفيرتوه lettre. Donc نشوفو، قرا تشوف نهودو هادي ياك. غادي نقلعو هادي end of track parce que منسحقوهاش ياك. Donc track نديرو بوب كيما هكا، نسموها بوب هادي. Qu'est-ce que ça veut dire؟ تقلع le dernier élément تاع ال array هذا، le dernier élément. غادي نشوفو امبريمو track هادي اش تعطينا كيما هكا. Voilà، قلعنا l'élément التالي parce que منسحقوهش. كنشوفو كيما هكذا، c'est bien كيما هكا. Donc غادي حنا باش نلقى، حنا نسحقو parce que كيما راكم تشوفو هادي زعما كاع كيف كيف، تسمى حنا نسحقو غير كشغل les placements الزوجية. Donc نسحقو offset zéro، offset deux، offset trois والى اخره. Donc غادي نستعملو، غادي نصنعو variable سمو all notes، و Python كي شغل غادي تقول له غادي نبداو من ال zéro، روح الى اخر ال array، وكل خطره نقص ب deux. Par défaut يكون un، بصح كل خطره غادي حنا نقصو ب deux. سما غادي شغل هذا الزوج غادي يجبد لنا غير تاع الزوجيه كيما هكذا. شويه documentation، get all notes، remove end of track parce que متحقوش، voilà كيما هكذا. نصنعو variable سموه flag، واش تشوفو بلي جبدلنا les notes اللي نسحقوهم. نجمو نعاودو نامبريمو وتشوفو دوك معندناش كيما يقولو duplicate data، data double. و غادي دركا نديرو un simple loop، نقولو for note in all notes. So غادي نفوتو على هاد كسمو على هاد les notes هادو، ال flag نزيدو له CHR. هادي زعما شغل غادي كونفيرتي هاد العدد الى حرف كيما هكذا. Note point data، حنا شنو نسحقو؟ نسحقو l'élément الاول سما data zéro كيما هكذا. و à la fin نديرو bien sûr display flag، print flag كيما هكذا. شوفو واش تعطينا. ها هو ال flag، هذا هو. دركا نجمو par exemple نروحو لل terminal تاعنا، كنا نعاودو. اكزيكوتو هذا السكريبت غادي تعطينا ال flag. Bon, j'espère عجبتكم هذه الحلقة والسلام عليكم.